السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم غادي نشوفو كيفاش نديرو بروميير أو عرض أولي أو عرض فوري من التليفون أو من الهاتف. كان سبق لينا ودرناها بالحاسوب، دابا غادي نشوفو كيفاش غادي دار من الهاتف بالنسبة للناس اللي ما كيتوفروش على حاسوب. هانتوما كيف كتشوفو عندي هذا عند كل واحد على حساب التليفون اللي عنده كيكون عنده نافيغاتور. نافيغاتور كيكون بحال هذا، كيكون بحال كروم، بحال كروم، بحال هذا. انا عندي هذا اللي على الشكل ديال كوكب موف، غنضغط عليه. هانتوما اول حاجه ملي كتكونوا في لاكوي كيعطيكم هذه ديال جوجل، كتجيو هنا وكتكتبوا استوديو يوتيوب. هانتوما كتعطينا هادو كلهم، ولكن حنا غادي نضغطو غير على الاولى اللي مكتوب فيها يوتيوب ستوديو. هانتوما كيف كتشوفوا عطاتنا بحال كيما كتعطينا في الحاسوب في اليوتيوب ستوديو. كيطلعوا كاع هادوك، كيطلع اي حاجه عندك في القناه. هانتوما كيف كتشوفوا كيكون اخر فيديو تلاح، كيكون داكشي كله مجموع لينا هنايا. اول حاجه غادي نديرو غادي نزومي واحد شويه بصبعنا بحال ملي كنبغيو نزومو في التصويره غير باش يبان لينا اكثر. فين كتكون هنايا مكتوب، فين كيكون هنا اللوغو ديال اليوتيوب، حداها كيكونوا هاد ثلاثه الشرطات. كاين هنايا داك اللوغو ديال القناه، غادي تحت منو غادي نحسبوا وحده جوج، الثانيه غادي نضغطوا عليها. ها هو، ها انتما كيف كتشوفوا هو طلع ليا الفيديو. غادي نضغط عليه وغادي نضغط على هذا القلم اللي كيكون هنايا اول حاجه من بعد التصويره. ها انتما كيف كتشوفوا يعني هنا كتكونوا مقادين فيه، هل هو للاطفال، هل هو ليس للاطفال. حنا غنديروا لا ليس للاطفال. ياك وهنايا المهم كتقادو ليه العنوان، كتكون ديجا مقادين ليه الوصف وكل شيء. هنا غادي نختاروا مثلا تصويره ولا اي حاجه غير مدرج، كيكون غير مدرج ولا خاص. انتما دابا مثلا غنجيو هنايا صافي، وغادي نديرو من الاحسن ما تحدوش ليه الوقت، كيكون احسن ديرو في دقيقته. كتكون هنايا ها نتوما كيف كتشوفوا عندنا هنا بزاف، عندنا حفظ الفيديو او نشره هي اللي غنخليو. كاين عندنا خاص، غير مدرج، علني، وضبط الفيديو كعرض اول فوري. غادي نضغطوا على هذا غير مدرج، كتكون بالنسبه للفيديوهات كيكون ما كيطلعش عندك في القناه، ولكن اللي عنده الرابط ديالو هو اللي كيقدر يشوفه. سبق لينا وكنا شرحناها. عاد دابا غادي نضغطوا على علني وغادي نضغطوا على هاد المربع اللي كاين تحت منها. هانتوما وغنديرو تم. غتجي هنايا الفوق في كتكون التصويرة ديال الفيديو، غتجي هنا غادي تلقى التراجع عن تغيرات او حفظ. غنوركو لا حفظ. انتما كيف كتشوفوا دابا الفيديو راه تلاح. اشنا هي الميزه ديال البروميير او العرض الاولي الفوري؟ هو انه كيكون اول فاش كيتلاح الفيديو كيكون بحال لايف، وشحال ما شاطوا معاك فيه الناس كيجيب مشاهده وكيربح السويع والدولار. وهذا كيكون بحال لايف، وكيكون زعما الفيديو مونطا وكلشي مقاد صافي. هادشي اللي صافي، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، ما تبخلوش علينا بلي لايك وبلي كومونتير. نتلاقاو في فيديو جديد. اي بونجور ا توس اي بيانفينو، aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo où je vais vous montrer comment faire une première instantanée depuis votre téléphone. D'abord il faut entrer dans votre navigateur. N'importe lequel sauf Chrome, parce que sur Chrome ça nous mène sur l'application. Moi j'ai utilisé Samsung Internet Explorer. Voilà.
Ça me donne sur Google. Je vais taper sur la barre de recherche. Je vais taper YouTube Studio. C'est plus facile. YouTube Studio. Voilà. Et on entre dans le premier lien. Voilà, ça nous donne comme dans l'ordinateur. Donc, avant de faire cela, vous aurez déjà importé votre vidéo, sauf que vous l'aurez mise en privé. Et voilà, ici on a la barre, cette barre, celle-là qui est en rouge, celle de dessous, on clique dessus. Et voilà, moi, voilà la vidéo que je vais mettre. Moi, j'appuie dessus, puis j'appuie sur le crayon. Donc, vous aurez déjà écrit tout et voilà. Et ici, je fais rapide ici pour vous montrer. Voilà. Ça nous donne comme ça, comme sur l'ordinateur. Et ici, en bas de la miniature de la vidéo et du lien, il y a ici privé. J'appuie dessus et je mets, comme vous voyez, il y a privé. Non répertorié et public. Non répertorié, seuls ceux qui ont le lien de la vidéo qui peuvent la voir, mais les autres qui vont sur la chaîne, ils vont pas la trouver. Et donc, c'est pratique pour avoir beaucoup plus de vues avant de publier la vidéo. Donc, je mets public et je coche définir en tant que première instantanée. Je mets OK. Et voilà, ici, je fais enregistrer. À quoi ça sert déjà la première instantanée? La première instantanée, ça sert parce que, par exemple, s'il y a c'est comme un live, mais la vidéo, elle est déjà montée et tout. Il y a le chat et il y a tout. J'espère que cette vidéo vous a plu. Si ça vous a plu, n'hésitez pas de vous abonner et de laisser un like et des commentaires. Au revoir!